عسلامة ومرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج كيمو شو. الحلقة الأولى كما شفتوا الحلقة كنا في الجزائر، حلقة كنا في قناة الخبر KBC في البرنامج سينيكو. اليوم الحلقة الثانية هو باش نتعرفوا على شاب تونسي، هو président l'association Jeunes Artistes، أيضا مخرج شاب تونسي، عمل اخراج فيلم حسنة اللي شارك فيه في المهرجان 48 heures مؤخرا في تونس. باش تعرفوا عليه اكثر تفاصيل، باش نشوفوا الحوار معاه حصريا، نشوفوا ال extrait هذا. خليكم بال extrait حسنة وبعد نرجع لكم مع الحوار مع وليد بن ميمي. تفضل. باش تصحح ولا؟ عسلامة وليد. عسلامة. مرحبا بيك. وبيك عايشك. عايشك. وليد انت président association تاع Jeunes Artistes. اي. في الكلمة شنو هي Jeunes Artistes؟ Jeunes Artistes حلمة بدات من 2013 والحمد لله بدات ال création نتاعها وتعملت ال création نتاعها في 1 اوت 2014 مع staff باهي على الاخر و déjà يخدموا حتى تو. اول activité عملناها في 7 مارس 2015 في ريحة البلاد، بالطبيعة en partenariat مع Femme Moderne. هذيك أول activité خدمناها في l'ouverture، وكان محمد بن سلامة هو اللي خدم بال groupe نتاع الموسيقى نتاعو سكسات، اللي نقدم لهم تحية déjà، ونقدم تحية زاد المولى ريحة البلاد اللي فرح بينا نهارتها. من بعد عملنا l'ouverture نتاع ال forum mondial، وعملنا l'ouverture نتاع ال forum jeunesse في ال Institut français، وكانت تجربه حلوة على الاخر. خدمنا déjà على théâtre de la rue، وخدمنا عندنا groupe نتاع البالي اسمه ايروجيم اللي معناتها شادته صابرين بالميمي، نقدم لها التحية. ومن بعد مشينا عملنا عيطت لنا Free Side اللي هي partenaire نتاعنا تويك في activité، خدمنا معها مسرحية اسمها زارة الدار، تعرضت في الكيف، ومن بعد عرضتها في ريجنسي تاع قمرت، ومن بعد مشيت تعرضت في الجزائر في المهرجان نتاع تيزي وزو، وكانت زادة تجربه حلوة على الاخر في تيزي وزو. العباد هذوكم vraiment معناتها حاجة touchante على الاخر، ياسر محليهم العباد هذوكم. من بعد روحنا من تيزي جينا لهنا عملنا مسرحية اخرى اسمها ولدي حي، زاده مع ال partenaire نتاعنا Free Side. ومن بعد شاركنا في 48 heures cinéma. قالوا لي ما تحملش ريحه الدخان، ما تتكيف كان هو الا ما تصحح. قالوا بربي باش نردوك نحن بربي. احكي لي تجربة 48 heures cinéma وعلى الفيلم حسنة. تجربة حلوة على الآخر، معناتها قبل كنت. حسيتها صعيبة شوية من الاول، خاطر في 48 ساعة باش توصل تخرج. هل هي اول تجربه تاعك انت في لا، ماهيش اول تجربه، خاطر قبلها عملت زوز تجارب en amateur، معناتها خدمت زوز افلام. اول فيلم بدا عام 2008 وقت خدمت مع صاحبي. هي plutôt كيفاش بدات الحكاية نتاع الحكاية، معناتها الطريق الفني كما يقولوها، معناتها بديت في القهوة ذي presque. قاعد كي نعمل في قهوة انا وياه، هو مغروم بالسينما، قال لي علاش ما تشاركش معايا في فيلم؟ قلت له راني مانيش مغروم معناتها بالسينما، ما عنديش حتى شيء مع الفن، فهمت؟ قال لي البورتري نتاع وجهك عجبني ونحبك تخدم معايا. قلت له باهي، فما حتى مشكل. مشيت خدمت معاه، خدمت وقتها en même temps acteur و assistant réalisateur، وكانت تجربه حلوة على الاخر وعجبت برشا عباد، ومن غادي ما تراوها برشا اصحابي وعرضوا علي باش اني نمشي نعمل تياترو، ومشيت عملت تياترو في دار الشباب نتاع دار المسرح نتاع باردو مع سي حبيب الغزال، قدم له تحية زاد. خدمنا زوز مسرحيات كممثل، ومن بعد عملت court métrage صغير اسمه دار مسكونة، هذا اول réalisation. والثاني réalisation اللي هو حسنه في الميدان السينما. وبالنسبة للميدان نتاع التياترو خدمت زوز مسرحيات اخراج اللي هي زارة الدار وولدي حي، وان شاء الله bientôt عندي مسرحية اخرى باش نعاود نخدمها. وهذا هو معناتها كيفاش بديت domaine في الاخراج معناتها. حسنه كما كنت نحكي لك تجربه حلوة على الاخر، تعرفت عليها، تعرفت على برشا عباد معناتها vraiment معناتها des grands talents في تونس اللي ماهمش معروفين معناتها، مانيش عارف علاش، اما بالرسمي عندنا في السينما عباد معناتها تحكي وتقول برواح. نحكي en amateur، مانيش نحكي على ال professionnel، خاطر انا ديما نقدر العبد ال amateur على العبد ال professionnel. bon كل واحد وخدمته وزاد اخرين نقدرهم، اما انا نحس ال amateur ينجم يعطي اكثر من ال professionnel، خاطر حاجة يحبها وخارجه ما جاش من داخل معناتها. باهي بديت الترجمة نتاع 48 heures، وقتها دخلنا عملنا tirage وخرج لنا فيلم كوبس. كوبس كي ريتو كوبس انا غزرت المجموعة اللي معنا قلت لهم برجولية رانا ذري باش نروحوا من ال tour الاولاني معناتها مانيش باش نعمل حتى شيء. بشوية بشوية حسيتو حطينا اليد في اليد خويا وخدمنا الفيلم. كانت التجربة قوية على الاخر، وكيفاش المراحل اللي تعدينا بهم في الظروف هذيك، الظروف صعيبة على الاخر. انا من غير matériel معناتها، تصور انت بكاميرا 60 D، ونقدم تحية كبيرة على الاخر لايمن بن طيره اللي وقف معنا وقتها في التصوير، ونقدم تحية زاد l'équipe الكلها اللي خدمت معناتها فردا فردا بال décorateur، بال les accessoiristes، بال les photographes، بال graphiste، بالسيناريست، بالممثلين، بالعباد الكل اللي وقفت، نقدم لهم تحية فردا فردا. وكيفاش حطوا اليد في اليد. ونقدم تحية زاد لشوقي اللي استضافنا في دارو باش كتبنا السيناريو، باش منتجنا. ونحب نقدم تحية زاد les acteurs مرة اخرى اللي بالرسمي تعبوا. وفما زاد l'actrice principale ريم اللي مسكينه شوية تفصعت رقبتها نهارتها. علاش؟ خاطر هذا نحكي لك في ال making of معناتها في ال truc، خاطر وقتها l'acteur منصف عمل لك كي ال frottement وقت اللي شدها، كنت تشوفوها كان هكا في الفيلم رقبتها تفصعت وكلات برشا ضرب مسكينه نهارتها، ومع ذاك شدت. وتصور انت عباد ما رقدوش 48 ساعة وهما يجبدوا يخدموا على رواحهم حاطين في قلبهم. وانا vraiment هي تجربه حلوة على الاخر، اما غاضتني اللي ما جيناش في ال classement تاع الخمسة الاولانيين، مانيش عارف علاش. اما حسب ما ريت personnellement رايي انا وراي اصدقائي اللي المخرجين الاخرين اللي خدموا في ال 48 heures ولا حتى راي ال public، حسينا فما كانها شوية معناتها فما truc تحت الطاولة ومش فاهمين شنو هي الحكاية اللي صارت. حتى في ال clôture معناتها ما كناش نتوقعوا الفيلم هذاك الاولاني اللي باش يخرج. فما افلام اقوى برشا من الفيلم هذاك، déjà هز deux titres، فما فيلم هز deux titres وفيلم اخر هز deux titres، كنا مرشحين واحد منهم يجي الاولاني، مع ذاك. ما يخرجش منهم حتى واحد الاول. الممثلين كما يقولوها وتات حديد، اما قوة المخرج راهو في عينه بعد. والحمد لله معناتها نعرف ن sélectionner les personnages، معناتها كي نرى العبد نعرف وين ن sélectionner ونعرف وين نوظفه معناتها باش يخدم لي الخدمة. فما خوله déjà خدمت معايا قبل زوز مسرحيات، من العباد اللي تعمل عليهم، وبالرسمي ممثلة قوية على الاخر، ماهيش لاقيه حظها. اما انا نتوقع ان شاء الله معناتها نعرفش عام عامين اخرين ولا نعرفش حتى قبل تنجم تكون من اقوى الممثلين في تونس، وتنجم حتى تاخذ الدرجة نتاع مدام دليله مفتاحي اللي نقدرها برشا ونحبها برشا. اما انا نتصورها معناتها تجي في البورتري هذاك، خاطر vraiment تخدم دراما صحيحه ماهيش مركبة. بالرسمي كي تاخذ rôle معناتها تمشي فيه على الاخر. اما انا حطيتها في الفيلم هذايا تخدم بوليسه، بدلت لها معناتها ال rôle نتاعها اللي كانت تخدم فيه في زوز مسرحيات. ومع ذاك صدمتني نهارتها، وبالرسمي شخت عليها بالضبط كيفاش جابت ال rôle نتاع البوليسه، تقول بالرسمي تخدم معناتها بوليسي. كي تلفت لها قلت لها هذيا في الكواليس، قلت لها يا اخي انت فهمني ما تخدمت بوليس قبل؟ قالت لي انا امنيتي في الدنيا حاجتين. قلت لها شنو؟ قالت لي اول حاجة نخدم مسرح، وهذه حاجة خدمتها معك، وثاني حاجة نخدم بوليس، وهاك خدمتها معك. قلت لها علاش تخدم بوليس؟ قال لي جدا نصرف بيهم الكل على بعضهم. حاصيلو نهارتها ضحكه ضحكه مش normal، صاروا برشا طرايف برشا طرايف نهارتها. Vraiment معناتها l'équipe هذيك حبيتها على الاخر، وان شاء الله bientôt ان شاء الله السنة نعاودوا التجربة نتاع 48 heures، وان شاء الله نوصلوا نهزوا titre. هذه معناتها نقول ان شاء الله وكهو، كان ما صارتش حاجة هكا ولا هكا، خاطر بالحق ال 48 heures تعرف شنو هي الحاجة اللي يمكن ربحناها منه؟ ربحنا عباد وربحنا اللحمة نتاع ال groupe هذيك، كيفاش ترى العباد معناتها يد واحدة خدمت، خاطر ممنا بالفكرة وممنا بال idée، حبت تخدمها وحبت توصل تعملها. En fin de compte وصلنا عملناها وخرجناها الفيلم من غير حتى matériel، من غير حتى شيء، وخرجناه بالرغم اللي فما عباد عندها قوة matériel وما وصلتش جابته الفيلم نتاعها في ال temps هذاك. هنا تشوف اللي انت معناتها تسمى ربحت، فهمت؟ وكانت l'idée ياسر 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 مهبوله، بعد الفكرة انا عجبتني comme expérience وفرحان بها على الاخر. وكما قلت لك معناتها نجموا نعاودوا نعملوها ان شاء الله سنة معناتها. ان شاء الله. كلمة الاخرى ان شاء الله. نحب نقول للعباد اللي ممنة بالحاجة معناتها والا عندهم هكا حاجة فنية من داخل ولا يحبوا يخدموا الفن للفن، راهي Jeune Artiste محلولة للعباد الكل، ورانا نستقبلوا العباد الكل، ورانا نقفوا مع العباد الكل. واللي عنده حلمه يحب يحلمها ما يصيرش، نحاولوا نقفوا معاه، نحاولوا نوصلوه، حتى كان ما وصلناش نحن comme Jeune Artiste انا نوصلوه، نحاولوا حتى نكلموا له معناتها اصحابنا واحبابنا. والحمد لله déjà Jeune Artiste عندها تويكا عام ونص وعملت اسم. عملنا partenariat مع association اسمها نوماد في فرنسا في مارسي، وعندنا partenariat اخرى مع Ligue des Arts في تيزي وزو، وعندنا partenariat مع association في اسبانيا و association في ايطاليا. Normalement ان شاء الله يمكن يجيو في فيفري هذوما، وتو كان هكا كي يجيو تو نكلموكم تجيو تحضروا معنا تاخذوا لنا prise. ومرحبا بكم الناس الكل، ويعطيكم الصحة وفرحان بكم على الآخر. يعطيكم الصحة، عايشك. كنت في البرنامج كيمو شو، كان معنا ضيفنا وليد بن مامي. وليد بن مامي كما شفتوه حكينا برشا حاجات، حكينا على الفيلم، حكينا على Jeune Artiste. نقول وليد ونقول الفريق العاملين الخاص به bonne chance. كان معكم كمال توا، باش نقول لكم fin l'émission على غالب، نتقابل ان شاء الله في المواعيد القادمة مع ضيوف جدد ان شاء الله. ما تنساوش تواصلوا معنا وتتفاعلوا معنا على الفيسبوك، ونتقابل ان شاء الله في الحصص القادمه. Bye bye.